السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساء الفل والورد والياسمين، مساء الرضا من رب العالمين. حبايب قلبي وحشتوني، يا رب تكونوا بخير. بصوا بقى، احنا هنعمل الغدا النهارده. هنعمل حاجه ما بنزهقش منها طبعا، وكلكم طبعا عارفين انا بحب المحشي قد ايه، وكان نفسي في الكرنب جدا. فرمت بصلتين ناعم وحطيت عليهم البهارات بتاعتي. خلاص، ملح وفلفل، بابريكا، كزبره، سنه قرفه، فص ماجي، وشويه ملح وشويه سكر. ده على خلطه المحشي. سبكتها وعملتها كده على السريع، يعني في ثانيه، ونزلت عليها بالقوطه. بس انتوا عارفين طريقتي في المحشي. هنا بقى نعمل الفراخ بطريقه حلوه جدا، وطريقه جديده شويه، يعني اول مره اجربها. جبت الفرخه، اديتها صدمه بمعلقه سمنه، خليها تتحمر زي ما انتوا شايفين كده. اديت لها صدمه، خدت التحميره من ناحيتين. فرمت بصلايه وطماطمايه مع بعض في الكبه، طماطمتين كده، وحطيتهم على الفرخه. قلبتها كده شويه، وحطيت عليها الماجي والملح وفلفل اسود، ونزلت عليها ميه عاديه، ميه مغليه الموجوده عندك. وهنا طبعا ده ورق كرنب، كنت جايبه كرنبايه صغيره جدا على قد الغدا، كنت عامله معاها كوسه وفلفل. خلاص. وهنا طبعا بصوا بقى، الطماطميه خلت الشوربه بتاعت الفرخه حمرا، الفرخه استوت. طلعتها، وهنحط بقى المحشي. جم حبه حلوين على فكره اهو. بصوا الشوربه لونها عامل ازاي. كنت شايله كمان شويه صلصه، حطيت منهم على وش المحشي عشان يبقى احمر وحلو كده. بس هنسقي بقى المحشي. وطبعا انتوا عارفين لما بكون عامله خلطه المحشي، او دهنت الفراخ من الصلصه، عصرت عليها ليمونه وسنه ملح وفلفل، وحطيتها على الشوايه. ونعمل بس طبقين شوربه لسان عصفور. الاكل مش محتاج اكتر من كده. طبعا محشي الكرنب كان وحشني جدا، بحبه، واحب اعمل جنبه شوربه لسان عصفور، بيبقى تحفه، يعني حاجه نبلع بيها. لان لو جنبه حاجه تانية الاكل بيبور. شايفين طبعا شكل المحشي وهو بيستوي، شكله قمر، ولا احلى من كده. وادي معانا الشوربه اهي. طبعا انا بحط، وادي بصوا الفلفل والكوسه والكرنب طلع ايه، ولا الفراخ. وادي شوربه سمن العصفور. وده كان شكل الغدا. الاكل في ثانيه الا ثانيه كان خلص. بألف هنا وشفا على قلبكم. اشوفكم على خير في فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم.